السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ساعات يروح لك ال programme تاع المفتاح تاع جولف 4، جولف 5، جولف 6، توران، كادي وما شابه ذلك من السيارات في الفولكس فاجن ولا في سكودا ولا في السيات ولا ما شابه ذلك. في الجولف 7 و la génération هذيك généralement لازم تخدم بالميكرو. كي يروح لك ال programme من المفتاح عندك 80% قادر تمنع المفتاح تاعك، تلوح المفتاح هك في la serrure تقفل، وفي نفس الوقت تضغط على ال bouton هذا ليقفل الطوموبيل، تبقى مكليكي واحد 20 حتى 25 secondes، بربي ان شاء الله يرجع لك ال programme اذا كان راح له ال programme برك. السلام عليكم ورحمة الله.